مريومه، انا اخليك رايح بالمحل، عندي شغله، مو تظلين فاهيه وتباعين على الوادم، صيري شاطره، يلا. خليني اتذكر بابا ايش قال لي. اي، قال لي صيري شاطره، لا تصيرين فاهيه. شو ما حد بالمحل؟ اريد اشتري، اريد احاكي لي واحد. عمو ابو المحل. عمو، انا جوا، بس بابا قال صيري شاطره، لا تباعين على الوادم، اشتري وحط فلوسك على الميز. شنو؟ اي، هاي خوش فرصه، ما طول ما تباوع عليه خلي اخذهن ولا لبوكن ولا اكلهن وخلوه. اي، هذا ابوها مبين عليه خوش مطيها تربيه، ما مخليه تباوع على الوادم. هسي وانا خل استغلهم. يا الله، اول مرة هيك المحل يمشي ما باغي غرضان. اللهم صل على محمد وال محمد. بس مريومه وين؟ وش مريم؟ انا بابا جوا هنا. مريومه هاي وين؟ انا جوا هنا. بابا، انت مو قلت لي صيري شاطرة ولا تباعين على الوادم؟ انا خفيت روحي جوا. شنو؟ يعني انا من قلت لك صيري شاطرة ولا تبعين على الوادم تضمين نفس جوه الغنفه والعالم بايق المحل ولا باغي شيء، وانا عبالي بايعته. مريومه، اليوم وين تروحين عني؟